الله الله. عاد انا لعبتي. والله انا معك لعبتي. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map عربي، واليوم معي ابو عابد. لا تهاوش لا تهاوش، قلت ابو عابد بس ترى ما سبيتك. ارد لك اللي بمقطعي. عموما اليوم جايب لكم map حديقة ملاهي ابو عابد سلوم. فقبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا بالقناة اذا كنتم مشتركين. مبروك اول شيء، ترى انا علي راس المال، الفلوس من عندي وانت عليك الشغل. ها؟ راس المال حق المشروع فلوسه عندي انا، وانت عليك. ليش تبارك وانت الشريك؟ فتحنا اليوم افتتاح. واضح انك تزرفني انت بتمشي. okay خلونا نبدا. اهلا بك في حديقة ملاهي ابو عبد سلوم. ال map مقسم الى ثلاث اجزاء، الجزء الاول مرحلة قصيرة وهو عند حرف البداية A، والجزء الثاني okay الجزء الثاني مرحلة اطول تتفاعل عند انتهاك المرحلة الاولى عند حرف B، الجزء الثالث المرحلة الاخيرة تتفاعل عند انتهاك من المرحلة الثانية وهي عند حرف C. اذا حاب تدعمني انستغرام حقه use code. البدء اذهب الى حرف A. طيب تعال هنا join والعب. هلافي يعطيك العافية والله يا حسين. هلا والله تصميم رهيب والله، ما شاء الله عليك، ما شاء الله تبارك الله. طبعا لا تنسون code shop VSL، يعني اللي يبغى يدعمني ولا يعني اذا ود. ايش وراك تهاوش انت؟ تعال يهاوش يمشي ذا كنا ما سوى شيء. اصبر خليني اخذ checkpoint هنا. والله يا اخي النافوره وهذا التصميم يا اخي رهيب رهيب رهيب. طيب هنا okay فوق صح؟ السهل نضغط هنا. تعال okay قبل لا تبدا في اماكن اذا طحت فيها او ما تقدر تسوي فيها شيء سوي respawn. okay يعني يمكن تعلق بالغلط فسوي respawn. لو بسم الله الرحمن الرحيم. okay على طول. طيب okay easy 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 حلو. لا لا انت دخلت ال rift وانا لا، لاني كنت دخلت فيه. انت المفروض انك ما تمشي معي يعني في نفس اللحظة. تهوشت الفخ صح؟ يا رجال easy easy صح easy. بسرعة بسرعة بسرعة. okay لا تموت بس. okay تعال في اصفر وازرق، ايش الفائدة؟ والله ما ادري بس امشي فكرة على البركة. okay الله يقطع بالحال. اوه 2 1 1. والله اني داير في الوان. وش 2 1؟ وش 2؟ ما ادري what. فهمت شيء؟ 2 1 سالفة. والله اني ما ادري زيك، والله اني ما ادري. طيب الحين وين نروح؟ قدامك هناك. شلون نوصل لها؟ هنا. طيب هنا هنا نيون صح؟ نيو على اليمين. اي okay. الله الله عاد انا لعبتي. والله انا معك لعبتي. سهلة. يا سهلة مرة. سهلة مرة. ركز ركز ركز. لا تركز لا تركز ابد. ركز ركز ركز. وركزت انا وطحت وراك. 2000 years later. okay بسم الله. طيب الاولى جبناها. يا اخوي ليه يا اخوي؟ يا اخوي هي سهلة بس ليش احنا كمخ كذا؟ والله شوف بسم الله. بعبد مستوى جيت من حقين كود. ترى صدق 2000 years later. easy صدقني، ثنتين بس. انت وراك طب كذا، لا طب زاوية زاوية مو بيمين مرة. عرفت اللي اسويه من يسار كويس بس من يمين اضيع دايم. انا زيك اليسار احبه اكثر. شوف انت خليك على زاوية ال block قبل الجدار بشوي ونط على الزاوية. ما ادري فهمت ولا لا بس يعني ال checkpoint هنا على اليسار بعد ما توصل ان شاء الله، يعني بعد 2000 years later. والله عليه سكتني والله. صلت صلت وصلت. الله يقطع بالحالة. انا اقول نروح نلعب مابات default deathrun. لا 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 easy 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 easy. طحت انا. انت طحت بعد ما وصلت ولا قبل؟ قبل ضد الاخر. easy والله والله easy بس احنا ما ادري وش جانا. اي ايش صاير؟ رافعه شوي لازم بالطرف. yep yep الاخير الرافعه شوي كذا بعدين كذا بعدين كذا بعدين تموت. رقيت والله بحق. طقطق ها نحط فلوس، نحط 70,000 V-Bucks. والله شكلي مطول. انت خل معك القهوة بس وروق لين ما اوصل. وش عصبت؟ قال يعني ما اوصل. انا عصب بعد ها. يلا يلا روح. بسم الله بسم الله. بالطرف بالطرف ها. الله يقطع ابو الدباي. شوف اسمع اسمع اسمع. أيوه؟ من البداية ناقص كذا لا تقف. لا لا وقف. ايه كاكا. بس بالطرف. شوف ابو عابد كنت اختبرك ترى. كت الحين ابو عابد كنت اختبرك ترى. ها؟ الله عليك. وتطيح. طيب شوف شوف هذه كذا. الله اخيرا. ايش قصدك اخيرا؟ روح ادرب. ايش قصدك؟ رح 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 رح. يلا يلا. المشكلة يقول اسوي reset ويدري انه تطيح يا اخي كذا. ها طيب اصبر. هاي وش ذا؟ خلينا نسوي reset. اصبر اصبر، في block مخفية. طيب ما كانت مخفية، طيب كانت موجودة قبل شوي. yep ايش صار؟ يا حبيبي استهبال. طيب okay. okay اول ما تسوي له ذا تنط زي كذا. لا اقطع ام القهر. رح رح رح. حلو حلو، صح عليك صح عليك. يا رب اوصل يا رب اوصل. الله يلا وانتظرك. يلا جاء دوري. والله عليك الحين يقول ارقص. حلو okay. طيب روح الحرف B، وين B الحين؟ تعال تعال B هنا، بعدين نضغط زر ويسوي لنا checkpoint. اتوقع هنا في checkpoint صح؟ ولا جوا، خلينا ناخذ checkpoint. الحين المفروض متوسط المراحل صح؟ كمان سهل. حلو والله التصميم رهيب. والله على بالي انه في شيء بيزحلق بيدفنا شيء للاسف. هذا وشو؟ okay speed، بسم الله. ليش مشينا مع بعض احنا؟ okay والله ما ادري، لو حاط checkpoint هنا بس بيختصر ام الموضوع، بس انه ما هي صعبة ما هي صعبة. نط لنهاية الملون ذا. ايه. اوه اوه فيها شو اسمه، فيها cover اصلا اخرها. لا تنط. هي okay انا نطيت. yep لا تنط، مرة سهلة. checkpoint هنا وكل شيء هنا، بس انه تمتير اللي عندك كلها W W W بس easy. طيب اللي بعدها بسم الله، وش في ذا يرقص يوتر. اوه اروح عليه. لا مو بلازم الظاهر، لازم الا لازم بلوكه بعيدة زي ما توقعت. اوه okay checkpoint حلو. هنا grappler. اوه اوه والله على بالي بطيح. طيب اروح هناك. عندك ال grappler؟ yep هلابي. okay يلا انا بحتريك. صح عليك. لا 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 تحمست يا طيب. وقف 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 على الجدار. طيب والله قام يشغل ام ال grappler مرة واحدة. بس انزل على تحتك، نط عليها. يعني مو بهذا تنزل نفس. okay تعال هنا. كان يمديني اغش الحين مسهل لك ال map. ما راح مني. okay يمديك تنط من قدام قصدك. ايه بدون ما تلمس checkpoint. الحين مسهل لك ال map تروح تغش. الله يهديك. اخير. okay وش البلوكات؟ هلا بي هنا بلاد جامدة. nice. okay بسم الله. صار؟ okay وصلت. لا زحلقت زي لا اللي عقبه اللي عقبه. okay زحلق ذي وش السالفة؟ نفسها. okay يعني لازم تنط عليها اول ما توصل. okay صح؟ فلوس. الو الحين وين نروح؟ هذه فلوس اللي اعطيتك اياها للمشروع. وذابه كذا في الهواء. ها؟ هاي وش المقلب ذا؟ دخلني مرحلة. الله يقطع بالحالة. هاي اصبر لي طيب. ايش فيه؟ اذا وطيت ذا المنور بيدخلك مرحلة. دقيقة انا للحين ما وصلت هذا الفلوس، بعدها ال bouncer. okay حلوين. هذا قصدك؟ ايوه السلام عليكم. okay يمين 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 يمين. يوم صقعت بالجدار هذا ايوه جيت هنا. اوه حلو حلو، يعني اقعد على اليسار افضل لي. انا صقعت يسار ما ادري. ايوه صقعت يسار ما ادري ايش صار بس okay. ايه عطان صندوق. ايه اوه عشان تنط. okay عرفتها. لبس نفسك وضغط E. خليك على الزاوية ضغط E. okay هلا بي شكرا. صحي كذا. لا صح بس شكرا لك على الباركور. والله سويت لي باركور اختصار. يا ساتر انا انعميت انا. وين دخلت؟ بعد. هاي ها؟ ما اشوف شيء. okay معنا كشافات. اشوف ايه. رعب. okay ليش تجيب لي؟ طيب انا ما احب الرعب يا اخي. تحت. تعال تعال خش هنا. okay وش هذا ما يشتغل؟ ها؟ 2000 years later. طحت عند rift. ايوه وداني. اوه كان جنبك على اليسار بالضبط. الا وداني. yay. okay اخيرا يا رجل. والله ما ادري شلون طلعناه. ايش كاتب هنا؟ support creator. بي اس ال بي اس ال بي اس ال بي اس ال بي اس ال. يا ساتر. سحب علي انا. ايه والله ولد. شوف انا مت عشان اسحب عليك. حلو. Okay. يا ويلي ويلا، وصلت؟ لازم ننط على الاخر. Yep. الاولى صعبه، الباقيات سهله. بسم الله بسم الله. هذه وين؟ الله ياخذ. نفس ذيك بالضبط اللي شبت فيها انا. اتوقع هنا اطيح. اوه خلصت، وداني على طول. واحدة 3G، واحدة VSL. هذا دليل ما بيننا شيء طلع. ايه تعرف. وين اروح الحين؟ ال block الاخير امش فيه ونط، وفجاة بتصير teleport هناك هناك. تا. والله يا اخي ولا بعد كمان سهل. شكله كمان سهل. الصداع. لا اله الا الله. Okay. يلا اشوفكم على خير يا شباب. Okay فهمت الحركة انت؟ ايه. عطها زحلقه كانك تلعب map شو اسمه 1 v 1 حق sniper. Okay. Okay وصلت له. Okay دخلني ترى. ايه وين؟ ما ادري وين دخلني. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. لا اله الا الله. ايه نطيت فوق هنا. لا اله الا الله. وصلت انا، ما ادري وين وصلت. انا ما ادري ايش صار. وليه؟ Checkpoint. Okay. لا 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 لا. يوه. Okay على بالي اني ما واصل. هلا بال impost. ابعد عني ابعد عني ابعد عني. كم impost طالع يا ساتر. السلام عليكم. والله السلام عليكم. بدون ما تنط. لا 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 ما نطه، بس على اليسار هنا. صح عليك. Okay هلا ابي. اوه لا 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 لا. انا ما اتثلجت يا ساتر. Damn. هي اشوف. اها ثلاثة ورا بعض ترى، بس خليك مجهز crouch انت وامورك طيبة ان شاء الله. Crouch بعدين jump صح؟ Yep. اوه nice والله. Okay الحين ابي سلاح. ايوه Okay. لا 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 في ثلج انا عندي. لا. ايوه ما مت. لا لا تنط. ما نطيت. خليني اصقعك بالجدار. طيب بروح السيف ادرب. بسم الله. لا ابو الغباء. هذا شلون؟ هو عشان تدخل جوا. ايه دقيقة لو في checkpoint بس هنا. 2000 years later. انت تنط ولا ما تنط؟ اوف ما انط ما انط، انا اخليه يسقع راسي في السقف. السيف. انا شلون ما مت؟ اوه لازم ادخل جواها. ما لا توقف الدريش الزبدة، اتوقع انها اغنية ولا شيء. بحاول اني اخلصها. العب. الو وش ذا؟ والله رهيب. Okay GG. خلاص. Okay خلص ال map، خلينا نشوف ال drop ايش فيه. اوه معطيك موارد، معطيك اشياء هنا. يقول لك اتمنى انك استمتعت ال map. وش اللاما؟ والله غريب. عموما بس هاي كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. شكرا حسين على ال map، صح انه في مشاكل صراحة، يعني في مشاكل يمكن ما تشوفونها في الفيديو، لكن واحد تسوي map يا ليت تجربه بنفسك، تحكم هل هو يلعب ما يلعب. هذا ال map تصميمه رهيب، كل شيء رهيب، بس في اشياء ترى. قناة ابو عابد في ال description، code ال map في ال description اللي يبغى يلعبها. شكرا لكم جميعا على الدعم، اشوفكم على خير، سلام.